يا من إذا سأله عبد أعطاه، وإذا أمل ما عنده بلغه مناه، وإذا أقبل عليه قربه وأدناه، وإذا جاهره بالعصيان ستر على ذنبه وغطاه، وإذا توكل عليه أحسبه وكفاه. إلهي من الذي نزل بك ملتمسا قراك فما قريته، ومن الذي أناخ ببابك مرتجيا نداك فما أوليته. أيحسن أن أرجع عن بابك بالخيبة مصروفا، ولست أعرف سواك مولا بالإحسان موصوفا. كيف أرجو غيرك والخير كله بيدك، وكيف أؤمل سواك والخلق والأمر لك. أأقطع رجائي منك وقد أوليتني ما لم أسأله من فضلك، أم تفقرني إلى مثلي وأنا أعتصم بحبلك. يا من سعد برحمته القاصدون ولم يشق بنقمته المستغفرون. كيف أنساك ولم تزل ذاتي، وكيف ألهو عنك وأنت مراقبي. إلهي بذيل كرمك أحلقت يدي، ولنيل عطاياك بسطت أملي. فأخلصني بخالصة توحيدي، واجعلني من صفوة حبيبي. يا من كل هارب إليه يلتجئ، وكل طالب إياه يرتجي. يا خير مرجو ويا أكرم مدعو، ويا من لا يرد سائله ولا يخيب آمله. يا من بابه مفتوح لداعي، وحجابه مرفوع لراجي. أسألك بكرمك أن تمن علي من عطائك بما تقر به عيني، ومن رجائك بما تطمئن به نفسي، ومن اليقين بما تهون به علي مصيبات الدنيا، وتجن به عن بصيرتي غشوات العمى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني
أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا نور يا قدوس يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تنتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرا وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت طاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانه وعلى مكانك وخفي مكروه وظهر أمرك وغلب قهرك
وجرت قدرته ولا يمكن الفرار من حكومته. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيره. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله، لا إله. سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي، ظلمت نفسي، ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فادح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها. ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي، في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في الأحوال كلها رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي لا أنسى الإمام الحسين لما ظل وحيدا فريدا بين الأعداء ورأته زينب الكبرى وقالت إليه أراك تغتصب نفسك اغتصابا. قال يا أختاه كيف لا يستسلم إلى الموت من ليس لديه ناصرا ولا معينا. قالت إذن انزل من على فرسك
هناك أمانة أريد أن أؤديها، فقد أمنتني أمنا الزهراء تلك الأمانة وقالت: عندما ترين أخيك الحسين وحيدا فريدا بين الأعداء قبليه في صدره وشميه في نحره. أدت الأمانة زينب. صعد الإمام الحسين على فرسه متجها إلى منيته، إلى تقطيع جسده. تخيل هذا المنظر، الحسين يتجه إلى الأعداء لا ناصرا ولا معين، وكأني يلفظ هذه الكلمات من دعائكم. ماذا يقول الإمام الحسين؟ إلهي وربي من لي غيره، إلهي وربي من لي غيره، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء. فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودي، وخالفت بعض أوامره، فلك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك، وألزمني حكمك وبلاؤك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا، مستغفرا منيبا، مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري، غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري، اللهم فاقبل عذري، وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. لا انسى الإمام الحسين عندما قال الإمام زين العابدين عليه السلام: سمعت أضلع أبي الحسين تتكسر مثلما تتكسر القوارير لما صعدت تلك الخيول، أي خيول الأعوجية، دكت ذاك البدن دكا، ذاك البدن الذي كان يقبله الرسول تقبيلا وتلثيما. ماذا صنعوا به يوم عاشوراء؟ وكأني بالحسين يقرأ هذا المقطع من دعاء الكميل والخيول على صدري. ماذا يقول؟ يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف
يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. أين خلقتني يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي. هبني لابتدائي كرمك وسالفي برك بي يا إلهي وسيدي وربي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدي وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتي ولهج به لساني من ذكري واعتقده ضميري من حبي وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتي. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطاني تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنة. وأشارت يعني يدك إلى السماء وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بي ولا أخبرنا بفضلك عنه يا كريم يا رب يا كريم يا رب يا كريم يا كريم يا رب يا كريم. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكروه يسير بقاء قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء
تطول مدته ويدوب مقامه ولا يخفف عن أجله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي يا سيدي. فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي. لأي الأمور إليك أشكو لأي الأمور تدفن فاطمة سرا لأي الأمور إليك أشكو تكسر أضلاعها ولما منها أضج وأبكي كيف تخرج زينب مسبيا ولما منها أضج وأبكي لما أحضروا رأس الحسين إلى رقيا ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائي وجمعت بيني وبين أهل بلائي وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائي فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابي فكيف أصبر على فراقي وهبني صبرت على حر ناري فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتي أم كيف أسكن في النار أم كيف أسكن في النار ورجائي عفو فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا الله يا غياث المستغيثين يا غياث
يا غياثا يا غياثا يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمن لرحمته ويناديك بلسان أهل توحيد ويتوسل إليك بربوبيته يا مولاي فكيف يبقى في العذاب يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمه أم كيف تظلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمته أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفها أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقها وأنت تعلم صدقها أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤه أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا
فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها. يا الله أنت غبلي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلمته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائه والشاهد لما خفي عنه وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير تنزل أو إحسان تفضل أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي
هذا المقطع يذكرني لما ذكر اللعين يزيد قال ماذا رأيت يا زينب صنع الله بأخيك الحسين. ماذا قالت زينب عليه السلام؟ قالت ما رأيت إلا جميلا. وكأني بزينب تشكو إلى ربها وهي تقول يا من إليه شكوت أحوالي، يا من إليه شكوت أحوالي، اشكو يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا قوي على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجبد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لدي فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجدني بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة. مثل هذه الليلة ليلة الجمعة كانت تصادف ليلة 10 من المحرم باعتبار أن أرباب المقاتل يروون بأن الإمام الحسين عليه السلام قتل في يوم الجمعة وكأني بالحسين وبجنبه أبي الفضل العباس. تخيل هذا الموقف، كف أبي الفضل العباس مرفوعة إلى السماء وهذا الصوت بدعاء بصوت الإمام الحسين والإمام الحسين رأسه منصوبا إلى السماء. فإذا سألتني أين نصب رأس الحسين في يوم الجمعة نصب على ذاك الرمح الطويل
يقاد ذليلا من كربلاء إلى الشام وهو يقول، وكأني بالإمام الحسين يقول هذه الكلمات، هذا المقطع من دعاء الكومين ورأسه على الرمح. ماذا يقول؟ هذا الذي قال تركت الخلق ضرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك، فإن قطعتني في الحب إربا لما مال الفؤاد إلى سواك. وهو على الرمح وهو يقول فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي. فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي. أين رأس الحسين؟ أين بدن الحسين؟ فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منى ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء. اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس مالك الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقام، يوم يوارى ذاك الموالي الذي كان يبكي على الحسين في الدنيا إلى قبره المظلم الذي مهده بالدموع والدعاء والصلاة، فينصرف عنه أحبابه وأولاده وخلاله، وتأتي تلك الظلمة المخيفة، تلك الظلمة الرهيبة، ويأتيان منكر ونكير إياه فيروعانه ويخوفانه ويسألانه من ربك من نبيك من إمامك اكتب ما صنعت يداك ونفسك. فيقول من أين لي القلم؟ فيقولان له سبابته. فيقول من أين لي الحبر؟ فيقولان له ريقك. فيقول من أين لي القرطاس؟ فيقولان له كفنك، حتى امتلأ ذاك الكفن من كثرة الذنوب، وذاك الموالي في خوف وعويل ورجاء، وإذا بنور المستوحشين في الظلم النور، أي نور الله المتجسد في الإيمان وفي وجه الحسين. عندما عرج بالرسول إلى السماء رأى على ساق العرش ماذا زين الله عرشه؟ زين عرشه بهذه الكلمات: الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. وإذا بذاك الموالي وهو في القبر، وإذا بنور قد أتى داخل القبر وهو نور الإمام الحسين. ولكن على أي حال أتى الإمام الحسين إلى ذاك الموالي؟ أرأس يتكلم دون جسد؟
أم منحر دون ما. اسمع الحوار بين الإمام الحسين وبين ذاك الموالي في القبر. قل يا شيعي غربتي دون البرية، معروف أنا اسمي غريب الغاضرية، وانت قصدت بغربتي من بحر وبرور، وانا اجيتك يا موالي وسط القبور. تستاهلي وصاير إلك حق علي، وانت غريب وغربتك وسط الترايب، وانت غريب وغربتك وسط الترايب، ومصيبتي زادت على كل المصايب. ما صار بك ولا عشر ما صار بيا، وقت احتضارك وهلك واحبابك حواليك، وعيونهم شابحة بالنظر عليك، وغمضوا عينيك واسبلوا ايديك ومدوا رجليك، وصار الهواك يوم فارقت الدنيا، وانا مصابي لا جرى ولا بعد يجري، شمر جافي فوق صدري يهبر وداجي ويجر بالسيف نحري، وعزوتي وهلي فوق الوطية، وانا بعد ما داس صدر الشمر بنعام، ظلت الجثة معفرة في حر الرمال. يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صلي على محمد وآل محمد، صلي على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.